السلام عليكم. طبعا النهارده 23/9 ريبيرو ماشي من يوم 31/8. دخلنا في 24 يوم بندور على ابره في كوم قش. ناقص نجيب عربيه بميكروفون ونطلع نلف في حواري شيكاغو وحواري ميلانو وحواري زيورخ ونلف في اوروبا. مدير فني يا ولاد الحلال، مدير فني تايه يا ولاد الحلال. كيلو الزيت ب6.5 يا ست البيت. ايه يا كابتن خطيب؟ في ايه يا كابتن خطيب؟ مدير فني ايه اللي عمال تدور عليه بقالك 24 يوم؟ كل المديرين الفنيين التقال متعاقدين. قلنا نختصر الوقت والجهد والفلوس وكل حاجه ونجيب كابتن حسام البدري، كان هيبقى حل سريع وقوي. كنت هتشوف اداء تاني خالص. مع احترامي للكابتن عماد النحاس، دي امكانياته. كابتن عماد النحاس عندك زيزو مش موجود، بيلعب طاهر. حسين الشحات نزل تلت ساعه عمل 3-4 كور في منطقه خطوره. طاهر الكره اللي جات له على خط الست لسه بيلم وعايز ضربه جزاء، اللي هو لو حطها ببطن رجله بوش رجله بسن رجله، لو حطها باي حاجه جول. لا، بيلم الكره جوه ال 18، جوه ال 18 ايه؟ على خط ال6 يارده، وقايم يبص للحكم عايز ضربه جزاء. دي امكانيات طاهر. لو عايز تكسب ماتش الحرس بكره وماتش الزمالك لازم حد يتكلم مع عماد النحاس، لان هو الكابتن عماد واضح ان دي امكانياته ودي قناعاته. هو مش واخد بقى يا جماعه في فروق فرديه بين الناس كلها. مش الناس كلها اللي بتشتغل في الكوره كلها ستايل واحد، كلها دماغ واحده. والا ما كناش شفنا مدرب بسعر كذا ومدرب كذا ومدرب عالمي ومدرب قليل. كل واحد له دماغه وله فكره وله وجهه نظره. كابتن عماد امكانياته كده، راجل محترم على عيني وراسي، لكن امكانياته كده. يعني على سبيل المثال الكابتن عماد ياسين مرعي متاح له الماتش اللي فات واللي قبله ما عدا على الدكه. بيلعب عليه احمد بيكهام. مش عارف ايه علاقه احمد رمضان ده باحمد بيكهام خالص، ولا شبه ولا شكل ولا اداء ولا ستايل ولا في نفس المكان ولا اي حاجه. بيلعب بيكهام لما بيكهام بيتصاب بينزل العش. يعني ما جاش في باله مثلا يلعب بياسين مرعي جنب ياسر ابراهيم جنب محمد هاني وباك شمال العيش، اللي هو هيأدي احسن من كوكا 100 مره في الباك الشمال. المفروض يجهز الطريقه دي لماتش الزمالك. يعني المفروض بكره ماتش الحرس يبدا بالشناوي، هاني، ياسر، ياسين مرعي العيش، يبدا قدامهم مروان عطيه، يريح بن رمضان واضح انه مجهد، يبدا مروان عطيه وقفشه وديانج. ماشي، حط ديانج جنب مروان، مش ديانج قدام جنب قفشه، ويلعب يمين الشحات وشمال بن شرقي وقدام جراديشار. على فكره يا كابتن عماد احنا كنا بنكسب الزمالك واحنا معانا حسين الشحات وهم معاهم زيزو. على فكره يا كابتن عماد احنا كسبنا نهائي القاضيه وهم معاهم زيزو وفرجاني وطارق حامد وبن شرقي ومصطفى محمد. كانت فرقه تقيله جدا واحنا معانا حسين الشحات وجيرالدو. يعني مش عايزين نقف بقى بنجهز زيزو لماتش الزمالك، لا، انت عندك حسين الشحات جاهز الدين لماتش الحرس. ريح بن رمضان، لعب قفشه قدام ديانج ومروان عطيه، ولعب جراديشار، جهزه. جراديشار قد شريف 10 مرات. دي مشكله امكانياتك انت يا كابتن عماد، فلازم حد يتكلم مع كابتن عماد. ويا كابتن خطيب اختصر الوقت والمجهود هات حسام البدري، هاته من بكره، مش من الماتش اللي جاي، مش بعد ماتش الزمالك، من بكره. عمالين نهري ونضيع في وقت وفي الاخر هنجيب واحد يعني يغرقنا اكتر ما احنا غرقانين. اشوفكم ان شاء الله بكره بعد ماتش الحرس.